عليكم. 406 عطونا فيها 310. بكري. والله غير اليوم ماهيش بكري، والله ما يركبها ب10، والله ما يركبها. ب 100، انا رمضان عقب فيها 100 مليون، كل واحد وكيف نحكي على روحي انايا. 100 مليون، 100 مليون ما دراهم. السلام عليكم، اتمنى الجميع بخير، صحة فطوركم متابعينا الكرام. القضية تاع السمسور اللي طلع يكذب على الشعب الجزائري وقال لهم كليت 100 مليون في رمضان راها مازالها دايرة ضجه، لانه كما تعرفوا اللي يغلط مع الشعب الجزائري غير نقولوا له طيح في يد الدولة وما تطيحش في يد الشعب. لكن في البداية ما تنساوش like للفيديو خاو. كما تعرفوا الجزائريين مؤخرا داروا تحقيق موسع، جبدوا فيديو قديم للسمسور يبكي ويشتكي للجزائريين في السوق ويقول لهم انا يا زوالي. 2012، صلي على النبي، 2012 راني نقول لك غزر بيا، انا سواق ماهر نخليك. تسوق ما غزر بيا. حنا هذه تاع 2023 ما نقدرولهاش زوالي. حنا هذه تاع 2023 ما نقدرولهاش زوالي زوالي. سواق ماهر في الكذب والخرطي، وزيد كي راك تقول زوالي وتشتكي ومن وراها طالع تخرط على الجزائريين وتقول لهم صور 10 ملايين في النهار. انا اللي نعرفها اللي ياكل 100 مليون في رمضان ما يديرش la chaîne على البيتزا، ولا راني غالط؟ هذه صورة جديدة جبدوها الجزائريين لهذا سمسور، ياك قلناها طيح في يد الدولة وما طيحش في يد الشعب. المرة الجاية ما تزيدش تعاود تخرط باش ما تبهدلش.